السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية، أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة الإنجليزية للجميع. في متابعتنا لحل امتحانات محافظات الجمهورية مادة اللغة الإنجليزية، بيسعدنا أن احنا نقدم لكم حل امتحان محافظة كفر الشيخ. يلا نشوف مع بعض أول سؤال وسؤال الديالوج. سؤال الديالوج سؤال متكرر وبيجي كتير، مش أول مرة، ومفيهوش أفكار جديدة خالص، أسئلة مباشرة وتمام التمام. الديالوج between a patient مريض is talking to his doctor، بيتكلم مع الطبيب بتاعه about his illness، حول المرض اللي عنده. بدأ الدكتور بيقول له هلو، مرحبا بيك، what's wrong with you، ايه المشكلة اللي بتعاني منها. رد عليه البيشنت برد. سأل الدكتور سؤال، رد البيشنت قال له it started yesterday، بدأ امبارح. بعد كده الدكتور بيسأله what did you eat yesterday، أكلت إيه إمبارح. البيشنت رد على سؤال الدكتور بيأكد على كلامه له chocolate، أكلت شوكولاتة يعني. let me take your temperature، يلا كده نقيس الحرارة. it's 38 degrees، درجة حرارتك 38. سألوا البيشنت سؤال، الدكتور رد عليه وقال له take this medicine، خد الدواء دوت and you will be alright، وهتبقى زي الفل. بعد كده البيشنت بيرد على كلام الدكتور وبيختتم الحوار. نشوف مع بعض الإجابات المحتملة للديالوج. زي ما قلنا الديالوج ملوش إجابة نموذجية، أي إجابة ماشية مع سياق الديالوج وسليمة من ناحية التراكيب والجرامر صحيحة ومقبولة. فأول جملة الدكتور بيسأل البيشنت، بيقول له مالك، فيك إيه؟ فيقول له مثلا I have a stomach ache، عندي مغص. انا ارى كده يعني. طب لو واحد كتب لمستر I have a fever، عندي حمى، او I have a cold، عندي برد، مفيش مشكلة، اي مرض، لانه يعني مش محدد هنا نوع المرض، بس اقرب مرض ليه ان هو stomach ache، عشان بيقول له انت اكلت ايه. بعد كده الدكتور بيسأل البيشنت يقول له when did it start، بدأ امتى. قال له it started yesterday. بعد كده الدكتور بيسأله what did you eat، أكلت إيه، فقال له I ate chocolate، عشان الدكتور بيقول له chocolate. وبعد كده قال له قيس لك الحرارة. فالبيشنت بيسأله what should I do، أعمل إيه. قال له take this medicine and you will be alright. بعد كده البيشنت طبعا بيشكر الدكتور ويقول له thank you دكتور. تعال مع بعض نشوف السؤال الثاني، وهو أكمل بكلمة من الكلمات اللي موجودة في المربع. عندنا 6 كلمات، في منهم 2 جرامر، هنختار منهم واحدة اللي هو الفعل هيلب يساعد في المصدر ومضاف له ING. بعد كده 4 مفردات، هنختار منهم 3. عندنا سيمبل يعني بسيط، بولوشن تلوث، كوميونيتي المنطقة أو المكان اللي احنا عايشين فيه، وبادي اللي هو جسم. نبدأ نكمل. planting trees is a thing everyone can do to reduce carbon dioxide. يبقى احنا عايزين هنا صفة، يبقى simple thing، حاجة بسيطة ممكن نقلل بيها من نسبة ثاني أكسيد الكربون. trees remove air، الأشجار بتخلصنا من air ايه؟ air طبعا pollution، تلوث الهواء. that is dangerous to our lungs، اللي بيضر بالرئتين. everyone can plant a tree and fight climate change، كل واحد مننا يقدر ان هو يزرع شجرة ويساعد، يبقى help، عايزين المصدر، fight في الحرب ضد التغير المناخي. we can plant trees in our gardens، ممكن نزرع الأشجار في أي مكان في الحدائق، around homes، حوالين المنازل، in our أو in our إيه في مكان تاني، يبقى community المكان. والكلمة الرابعة our national forests and on farms، في أي مكان نقدر نزرع أشجار. السؤال الثالث معانا هو سؤال القطعة، والقطعة بتتكلم عن كأس العالم الماضي اللي أقيمت فعالياته في قطر 2022. تعال نشوف مع بعض القطعة. بيقول the 2022 FIFA World Cup is an international football tournament contested by the men's national teams. بيقول إن كأس العالم 2022 هو عبارة عن بطولة كرة قدم دولية بيتنافس فيها الفرق القومية للرجال. It is the world's most popular sporting event، وده يعد الحدث الكروي أو الحدث الرياضي الأشهر في العالم. It took place in Qatar from 20 November to 18 December 2022.
وأقيمت فعالياته في الفترة من 20 نوفمبر إلى 18 ديسمبر لعام 2022. It is the first World Cup to be held in the Arab world. ودي أول بطولة كرة قدم تقام في العالم العربي. But it is the second in Asia. لكنه الثاني في آسيا. After the 2002 بعد عام 2002 تورنمنت البطولة اللي أقيمت in South Korea and Japan في كوريا الجنوبية واليابان. The 2022 FIFA World Cup cost over 220 billion. تكلف كأس العالم الماضي حوالي أكتر من 220 مليار. It is the most expensive World Cup ever held. وبالتالي يكون الأعلى تكلفة في تاريخ بطولة كأس العالم. The 2022 tournament هذه البطولة included 32 teams. كان بيتنافس فيها 32 فريق فقط. The 2026 FIFA World Cup will be the first to include 48 teams. وبداية من كأس العالم القادم اللي هو 2026 هيبدأ يتنافس 48 فريق لأول مرة. To avoid Qatar's hot climate ولتجنب الطقس الحار في قطر the tournament organizers الجماعة المنظمون decided to hold the 2022 World Cup in Qatar in November and December. قرروا ان هم يغيروا موعد اقامة البطولة اللي كانت بتبقى في الصيف على طول في شهر 6 وشهر 7 وده بسبب the high temperatures in the summer months in the country بسبب ارتفاع درجات الحرارة في فصل الصيف في هذه البلدة. كما قام قطر also designed and built stadiums with outdoor air conditioning. قامت بتصميم وبناء أكثر من استاد بنظام التكييف الخارجي even using solar panels as its energy source. واستخدموا في إمداد هذه الاستادات بالطاقة نظام الألواح الشمسية. ونروح لأسئلة القطعة. السؤال الأول الاختياري بيقول the passage is mainly about. الفقرة بتتكلم في المقام الأول عن the 2022 FIFA World Cup. رقم 2 the second World Cup which was held in Asia was in Qatar. طبعا الأولاني كان في اليابان وكوريا الجنوبية. الثاني في قطر. رقم 3 how many teams will enter the 2026 FIFA World Cup. عدد الفرق اللي هينضموا أو هيتنافسوا في كأس العالم القادم 2026 قلنا هيبقى 48 teams 48 فريق لأول مرة في تاريخ البطولة. باقي أسئلة القطعة. السؤال الرابع بيقول infer from the text استنتج من النص why the 2022 FIFA World Cup wasn't held in summer. ليه لم يتم عقد كأس العالم السنة دي في فصل الصيف زي ما هو كان معتاد. طبعا عارفين ان درجة الحرارة بتبقى مرتفعة جدا في قطر زي ما قال لنا في النص يبقى because of the high temperatures in Qatar in summer. Number 2 summarize the second paragraph in one sentence. لخص الفقرة الثانية في جملة من عندك. التلخيص ملوش إجابة نموذجية زي ما احنا عارفين فممكن نقول the 2022 World Cup wasn't held in summer as usual because of Qatar's hot summers. السؤال السادس في القطعة بيقول would you like to watch the next FIFA World Cup at the stadium why or why not. تحب تتفرج على مباراة كأس العالم القادم في الاستاد ليه لو انت هتقول وليه لا لو هتقول لا. ممكن معظمنا يقول yes because it's more exciting and more fun وبعضنا ممكن يقول no because I don't like football اصلا ما بحبش كرة القدم. الاثنين صح. السؤال الرابع معنا هو سؤال اختياري على الكلمات. تعال نشوف مع بعض. أول سؤال معنا تعريف is something you make حاجة أنت بتقوم بيها when you are unhappy about something لما ما تكونش راضي أو مبسوط بخصوص شيء معين يبقى ده سميناه complaint اللي هي الشكوى.
رقم 2 if you are a you don't expect something، يبقى أنت لا تتوقع شيء and it seems strange or unusual، وبيبدو ليك أمر غريب أو غير معتاد، يبقى if you are surprised لو أنت مستغرب أو مندهش. رقم 3 the antonym of differences، عكس كلمة differences اللي هي الاختلافات أو أوجه الاختلاف، يبقى similarities اللي هي أوجه الشبه. رقم 4 the government is going to renew more schools، الحكومة هتجدد بعض المدارس. what is the suffix، ايه اللاحقة اللي بنضيفها used to change the verb renew، لتغيير الفعل renew إلى adjective صفة، يبقى قلنا renewable يعني متجدد ABLA. رقم 5 منى was of the concert، منى كان ايه رأيها في الكونسرت او دورها في الكونسرت. she asked important musicians to play at it، هي اللي طلبت من بعض الموسيقيين المهمين انهم يعزفوا في الحفلة ديت، يبقى اكيد كانت organizer منظم للحفلة. رقم 6 the review of the book، المقال اللي كان بينقد الكتاب has nothing، ما كانش فيه أي حاجة to say about it، وبالتالي يبقى الكتاب great، يبقى هنا has nothing negative، ما كانش فيه أي حاجة سلبية تقال عن الكتاب. الجرامر، أول جملة بتقول neither سامي نور كمال ever shop online. عارفين ان neither لو الفعل اللي بعديها والفعل التاني اللي هما الاثنين اللي بتربط بينهم الاثنين مفرد، يبقى الفعل برضه لازم يبقى مفرد، وبما ان احنا بنتكلم في المضارع البسيط يبقى الفعل shop هنضيف له حرف الاس. رقم 2 villages are excited to hear about the plan. الجملة دي ذكية جدا، والطالب اللي مش ذكي عمره ما هيجيبها. villages هنا المقصود بها مش القرى نفسها، لأن القرى ما تنفعش تسمع، وبالتالي مش هنقول عليها exciting، بقى هنقول عليها villages are excited، يبقى هنضيف لها دي على ان اقصد بالفيليج الناس اللي عايشين في الفيليج وليس الفيليج نفسها. رقم 3 the teacher has been in the school in 7 a.m. عايز يقول ان المدرس في المدرسة من الساعة 7 الصبح، يبقى هنا هنقول since علشان المضارع التام ودي البداية في الماضي. رقم 4 هيثم create an app already. already هنا في آخر المضارع التام، والجملة دي كانت موجودة في كتاب المدرسة، يبقى نقول هيثم has created. آخر جملة معانا I mustn't get up early tomorrow، مش لازم أصحى بدري بكرة because it's a holiday. قلنا mustn't ما بتديلكش اختيار، لكن البديل بتاعها اللي هو بيديني اختيار اللي هو don't have to. السؤال الأخير معانا was all writing، بيقول write a review on the types of transport in your city، عن أنواع المواصلات اللي موجودة في المدينة عندك. اكتب بقى عن كل حاجة بتستخدم للنقل والمواصلات. موضوع سهل كان موجود في كتاب المدرسة في الوحدة الأولى. أتمنى للجميع التوفيق والسداد، وإن شاء الله حتى أسعد بصحبتكم في فيديو جديد ومحافظة جديدة. ياريت تشرفوني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد، ولايك وشير، وأشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.